عطر صيامك بالسماحة والسخاء كما يجب، ورح قيامك بالخشوع، اسجد لربك واقترب. عطر صيامك بالسماحة والسخاء كما يجب، ورح قيامك بالخشوع، اسجد لربك واقترب. وانثر سلامك في ملامح من أساء ومن غضب، اجعل أمامك عفو ربك، يصم صيامك المحتسب. وانثر سلامك في ملامح من أساء ومن غضب، اجعل أمامك عفو ربك، صم صيام المحتسب.